السلام عليكم. والله يا خوتي ملي سمعت الحادثة تاع مروه مسكينه هذيك تاع قسنطينه، والله غير راني مريض، قسما بالله راني مريض، ما فهمتش بيا، راني فشلان، راني شغل غاضتني، ما تقدرش t'imaginer. اول حاجة نقدموا تعازي لعائلة مروه، انا لله وانا اليه راجعون، ربي يصبركم ربي يقدركم، على بالي بلي ماشي سهلة ورانا مراد معاكم. راهي حسيتها شغل كي بنتي، وراني شغل راهي شغل يعني حسها شغل بنتي صرا لها هكذاك، سبحان الله العظيم. يعني 2025 يعني طيور الجنة يا عجبه، يدوها الغابة يقتلوها يرموها يذبحوها، يعني وش رانا ما نفهمش انايا واش هذو الهوايش هذوما ولا هذا الحيوانات ولا مانيش فاهم انا. قال لي من ذاك نشوف فيديو انا حيوان نشوف هكا طفل صغير تلقاه يجي ياكلو بعد يدور، ربي سبحانه هذا بشر، سبحان الله العظيم. يعني انا والله ما فهمت انا، بصح انا فهمت اليوم، انا واش فهمت اليوم؟ فهمت بلي انه ولادنا راهم في خطر. انت اليوم في بلادك وليدك في خطر، طفل صغير يخرج برا تقدر يديهولك يقتلوه يرموه في الغابة. يعني ما فهمتش انا واش ديروا به كي قتلتوه ودرتوه، واش درت به؟ علاش درت هذا الشيء هذا؟ علاش درتو؟ حبيت نفهم هاد الهوايش هذوما وهاد الناس راهم يخموا هكذا، وعلاش ديتوا الطفلة هذه ودرتوا لها هكذا؟ هم والديها محروقين. انا واحد من الناس كان جات بنتي هذه قاعد نهبل، كيما انا قاعد ندخل dépression، نهبل انايا، نهبل parce que كاين امور تقدر t'accepter هم. قال الله غالب، قدر الله، غرقت، قدر الله ما شاء فعل، ضربها كاميو، قدر الله، مرضت ومات. بصح يا اخي بنتك تخرج برا يدوها لك هوايش، يقتلوها ويفعلوا فيها ويرموها لك. يا اخي ورانا عايشين ورانا رايحين وين؟ انا نطلب اليوم من السلطات بصفتي كمواطن جزائري، واني نهدر بصفة 45 مليون جزائري، لازم تعرفوا يا السلطات باللي احنا اليوم ولادنا راهم في خطر، ولازم عليكم تضربوا يدكم من الحديد. هذه بلادنا وحنا عندنا ثقة فيكم. هذه رسالة إلى وزير العدل ولا إلى رئيس عبد المجيد تبون، لازم هاد الهوايش هذوما الإعدام، الإعدام شنقا حتى الموت، وديروه في التلفاز ولازم يشوفوه كاع العالم، لازم العالم كاع يشوفوا، ديروه في النهار في الشروق في اليتيمة، نجي ندير انا live اللي يجوا كاع الناس تشوف باللي باش يكون عبره لهاد الناس هذوما، باش ما يزيدوش يعاودوا هاد الشيء هذايا. ولازم توقفوا، لازم توفروا الامن، راهم كلاونا، راهم غلبونا، رانا ما قدرنا لهمش. وين نروحوا الهربة ليكم؟ هذه بلادنا، لازم علينا نطالبوا، رانا نطالبوا بالامن، لازم تقويوا الامن، لازم تقويهم. ولادنا راهم في خطر، حنا نخدموا دوكا ولا نحسوا ولادنا ولا واش نديروا؟ واش نديروا؟ القتيله، المواس اللي يصدموا لك للدار، يطيروا عليك بال signal، يحرقوا لك كروستك. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين؟ حبيت نفهم وين رانا رايحين بهذه العقلية هذه. انا ما نطلبلوش ربي يهديه، لا لا هداه ربي. انا عندي ثقة في القانون، وانا مع القانون، وانا مع السلطات، وانا مع وزير العدل، ومع رئيس عبد المجيد تبون، ومع الشرطة، ومع الدرك، ومع الامن، ومع ال DRS. هادو اللي عندي ثقة فيهم انايا. لازم تضربوا يدكم من حديد، لا رحمه ولا شفقة. لازم تكثرون الامن، لازم كاميرات ديرهم partout partout الكاميرات. لو كان جينا احنا اليوم دولة متقدمة وعندنا الكاميرات، الطفلة في 24 ساعة سيبوها، غدوه يدوا لي ولادي ولا وليدك ولا وليد هذا وليد هذا، سيبوه سيبوه، كاميرا تبع كاميرا تبع كاميرا سيبوه. علاه ما عندناش نقص la sécurité؟ وهذا المجرمين هذوما تاخذوا الفرصة، على بالو بلي ما كاش كاميرات، على بالو. Sinon كان على بالو بلي كاين كاميرا منا وكاميرا منا وكاميرا، يخمم يدير حسابه ويخاف، يقول لك بالك يحكموني من ليها، بالك يحكموني من ليها. يعني نطلبوا من السلطات ومن الدولة انها دير كاميرات، ديروا لنا كاميرات partout. علق لي كاميرا فوق راسي نمشي بها هنايا، دير لي كاميرا هنا في الطوموبيل تحسني انا اذا نغلط. لازم هكذا، ولازم تقويوا الشرطة، ولازم تقويوا الامن، ولازم يكون قانون صارم صارم. انا في الموس 40 سنة، ضربت السيد 200 سنة، قتلت السيد اعدام قدام العالم كاع يشوف. راهي تروح ارواح ما هكا pour rien من هذا البشر، pour rien يروح يقتل السيد ويهرب حراقه. قبضوا انت، ها قبضوا انت. ما راناش في امان، وهذه بلادنا ومن حقنا، وحنا انتخبنا عليكم ونطلبوا منكم توفرون الامان. اولادنا راهم في خطر وحنا رانا في خطر، يعني نطلبوا منكم انكم تقوون الامن. الامن لازم، الامن الامن. انا نقول لك ونعاود لك، لا لا هداه ربي، الدولة هي اللي تهديه. قتلت طاح رنك موت، هاي ضربت سيد بالموس 14 سنه، رافد موس 45 سنه، حقرونا ما قدرناش يا صاحبي، ما قدرناش. دوك واش ما نجيبوش دراري ولا نروحوا نخلوا البلاد ولا واش نديروا؟ ما نطلب من رئيس عبد المجيد تبون ومن وزير العدل انه هاد الناس اللي تعداو على الطفلة هذه يكون الاعدام شنقا في التلفاز. الشعب الجزائري يطالب بهذا الشيء، ونتمنى انكم تديروا لنا كاميرات في كل مكان. هذا هو الامر الوحيد اللي لازم يكون باش تحكموا هاد المجرمين هذوما، ويكون القانون صارم وتكون ضربا من حديد. ونتمنى من خاوتي بارطاجيو الفيديو هذا، بارطاجيوه باه يلحق للسلطات، باش حتى يدخلوا لك لدارك. اليوم جات في بنته، غدوه تجي في بنتك، تجي في وليدك، تجي في وليد هذاك. لازم نوصلوا النداء تاعنا للسلطات باش يعرفوا باللي الشعب راهو يطالب بالحمايه ويطالب بالقانون، ويكون قانون صارم ولا رحمه ولا شفقه.